السلام عليكم ورحمة الله. إن شاء الله في هذا الفيديو غادي نشوفوا comment utiliser les keywords YouTube يعني les mots clés pour que la vidéo soit visible sur YouTube. حيتاش كما كنعرفوا حنا يوتيوب بحال c'est un moteur de recherche بحال جوجل دونك باش يافيشي لنا واحد لا فيديو se base sur des mots clés. دونك حنا غادي نشوفوا كاينه اون ميثود نتاع لي كيورد سامبل سهله غادي جوست ديروا فيها لا ريشيرش وتجيبوا كاع لي مو كلي اللي عندهم علاقه مع لا فيديو. باغ اكزومبل انا غادي ندير واحد لا فيديو جو في الميتر اون لين على يوتيوب ستوديو معكم اونصومبل. ديجا بعدا تشوفوا en même temps comment on va mettre واحد لا فيديو sur la mettre en ligne sur YouTube. On va aller faire le bouton créer, mettre en ligne une vidéo. Voilà. Et comme la fenêtre, sélectionner un fichier. Bien sûr, le fichier qu'on a comme déjà prêt. La vidéo qu'on déjà on déjà خدمتوها et tout. أنا عندي la vidéo ديالي là. Elle est là. Donc voilà. Là, je vais écrire par exemple parce qu'on a dit un exposé sur la pollution de l'air. Je vais le mettre exposé sur la pollution de l'air. D'accord. Bon. Voilà. C'est ma chaîne. La description, il faut écrire la description de quelque chose. Sur cette vidéo, on va voir une vidéo, un exposé sur la pollution de l'air. Toujours à la ligne. Les causes de cette pollution. Conséquences. Comment protéger la nature de cet phénomène. Par exemple, dis-moi la description, ce que c'est une description, حتى les descriptions, on peut protéger. حيتاش حتى هما كيخليو لا فيديو ديالك تكون فيزيبل من كيجي واحد غادي يجي يدير لا بوليسيون دو لير ولا خص لا فيديو ديالي باغ اكزومبل انا بغيتها تطلع مع لي بروميي فيديو اللي كيطلعوا لي في لا ريشيرش. دونك فوالا جو بونس كو جو شوازير هادي باسكو سي لا بوليسيون دو لير. هذا هو المينياتور نتاع لا فيديو ديالي، هادي هي اللي بغيت ندير. ابخي غادي نجي نقلب عاوتاني ابخي الا بغيت نديرو في اون بلاي ليست انا بغيتو باسكو سي ان كور هذا. Bon, je vais ajouter une playlist. Je vais mettre cours français. C'est troisième année collège. Attends, j'ai fait une recherche. Je fais une nouvelle playlist. Je mets cours français. Deuxième année. Troisième année collège, c'est pour le troisième année. Comme ça, les élèves de la troisième année de collège, ils vont يقلبوا par exemple على l'exposé اللي كيهضر على la pollution, je directement la playlist où je vois. Donc je vais la créer. Donc là, غادي نديرها في cours français troisième année collège. Après, je vais mettre OK. بالنسبة لي تاكس كاينين غادي ديرو autre option, je descends tout ça. هادشي كامل غير باش يشوفوا واش لا فيديو زعما فيها شي حاجه بوبليسيتي تو. نتوما حنا اللي كيهمنا هو هاد لو شون تاع التاكس، هذا هو اللي كيهمني انايا. دونك دابا غادي نشوفوا كيفاش نديرو كيورد نيتورك سامبل. غادي تمشيو جوجل نو وتابيو كيورد يوتيوب.
كتطلع لكم هي الاولى keyword tool هي اون انجلي ماشي مشكل سامبل في ليوتيليزاسيون. غادي نطلقوا هنايا شنو حنا بغينا يوتيوب غنكليكيو على يوتيوب هنايا سا جينيراتور دو موكلي. غادي نجي هنايا غادي شنو ندير انا لا فيديو ديالي كتهضر على لا بوليسيون دونك جو في ميتر لا بوليسيون جو في ميتر ريشيرش. دابا كيطلع كلشي لي موكلي اللي عندهم علاقه مع لا بوليسيون وي يعطيك اللي كاينين في لا طوندونس. دونك كاع هاد لي موكلي انا جو في ميتر تو سا غادي نسيليكسيونهم كاملين وغادي ندير كوبيي يا اما كوبيي دون لو بريس بابي يعني باش من بعد يبقاو عندي باش من بعد نديرهم كولي ديريكتومون. غندير كوبي دابا راهم كوبيين. نرجع لا فيديو ديالي يوتيوب ستوديو نرجع هنا في هاد لي تاكس انا عندي 500 مو واخا هادو لي تاكس كان فيهم بزاف اون توكا ابخي تقدر تموديفيهم دونك كونترول في بلوتو كولي وي كولي انا كوليتهم عندي لا بوليسيون سوني با بون لا بوليسيون دو لير لا بوليسيون بون شونسون لا بوليسيون دي اوسيان المهم اي حاجه حيت دابا خرج احمر باسكو راه عندي بزاف بلوس كو 500 دونك انا غادي نوريكم هنا عندي بزاف دونك هذا سي با بور لا جو في هادو كاع غادي نقلعهم باسكو ما عنديش ما بغيتهمش. غادي نشوف اللي مهمين عندي نخليهم واللي ماشي مهمين غادي نحيدهم ان توكا باسكو عطاني بزاف اللي ما عنديش اللي ما غاديش نسحقهم. باردون سيليكسيونا غادي نحيد هادو لا بوليسيون تيب كوز اي كونسيكونس البوليسيون غادي نحيدها البوليسيون دو تير اللي كيكونوا كيف باغ اكزومبل تقدروا تحيدوهم. انا ماشي لا بوليسيون دو سول دابا راه بزاف دونك هو عطيني غير 500 انا غادي نختار جوست اللي عندي غادي نختار جوست شنو باغيه وغادي نخلي شي فريمون 500 حاجه وصافي. نخلي المهمين بعدا اللي عطاهمني في طوندونس هذوك اللي عطاهمني هما الاولى نخليهم يا واخا غادي بون غادي نحيد داكشي اللي ما محتاجاش. دونك فوالا بعد ما خليت غير لي تاكس اللي محتاجه بهم دونك انا 386 على 500 خليت المهمين اللي عندي بهم مهمين فوالا سي بون. ندير سويفون وكنمشي باش نبوبليي لا فيديو ديالي نورمال. الا بغيت ناجوتي دي زيكرون فان يعني لي دي فيديو اللي كيبرو في الاخر بغيت ناجوتي دي فيش دوك لي سيجيستيون بون هادو نقدروا نشوفوهم في دوطخ فيديو. هادشي اللي كاين بوغ لانستون بوغ لي تاكس وهما حاجه مهمه بزاف بالنسبه لي فيديو في يوتيوب هكا باش لي فيديو ديالكم يبقاو يكونوا فيزيبل ويطلعوا في لي بروميير بوزيسيون ان شاء الله. كنشكركم بزاف وكنتمنى انكم تدعموني وتشتركوا في القناه ديالي وديروا لايك لا فيديو وتخليوا لي تعليقاتكم وشكرا.